مشاهدي الكرام، أرجو أن تستمتعوا بمتابعة وقائع هذه المناظرة، وأترككم الآن مع الزميلة صبا فنج لمتابعة المناظرة الشعرية كاملة. أحلى الأوقات نرجوها لكم مشاهدي الكرام. مساء الخير وأهلا وسهلا بكم في أول حلقة من برنامجنا فرسان الشعر. أهلا وسهلا بكم أصحاب المعالي والسعادة والسادة والحضور الكرام. قيل اجرح القلب واسق شعرك منه فدم القلب خمرة الأقلام. ذلك أن الشعر كان دائما مفتاحا للنفس البشرية وصورة صادقة تعكس أدق المشاعر التي تعتمل فيها من فرح وخوف، من حب وألم. لذلك تراها أخذت أسماء وصفات إنسانية، فكان الغزل والرثاء، وكان الوصف والمديح والفخر. برنامجنا عبارة عن مسابقة شعرية. أعضاء لجنة التحكيم فيها هم الأستاذ سمير مراد، ممثلا عن وزارة الثقافة والتعليم العالي ومستشار وزير الثقافة والتعليم العالي، كاتب وروائي، له روايتان: سقوط الزمان وهاجر. دكتور منذر معاليقي، أستاذ مادة الأدب العربي في الجامعة اللبنانية، شارك في عدة مؤتمرات وله مؤلفات عدة وأبحاث ودراسات. الشاعرة باسمة بطولي، شاعرة ورسامة، شاركت في العديد من المهرجانات الشعرية في مختلف الدول العربية، لها ديوانان: مع الحب حتى الموت، ومكللة بالشوق. دكتور محمد قاسم، أستاذ علوم اللغة في الجامعة اللبنانية، له عدة مؤلفات في مواضيع لغوية أهمها المعاجم. آخر نشاطاته ديوان الشعر الشمالي الصادر عن المجلس الثقافي للبنان الشمال. الأستاذ وليد درنيقة، معد البرنامج. أستاذ وليد، هل من الممكن أن تشرح لنا ما هو برنامج فرسان الشعر؟ فرسان الشعر هو برنامج عبارة عن سباق في الشعر يشترك فيه 16 شاعرا من أقطار عربية مختلفة، وقد تم الاتصال بمعظم الدول العربية من أجل المشاركة، وهناك دول مشاركة بأكثر من شاعر. ويتألف البرنامج من 13 حلقة، حيث يلتقي في كل حلقة شاعران يتباريان بأبيات ومقاطع شعرية. وينقسم البرنامج إلى 3 مراحل. المرحلة الأولى تتألف من 8 حلقات، المرحلة الثانية 4 حلقات، المرحلة الثالثة حلقة واحدة، ويتبارى فيها على المرتبة الأولى شاعران. هذا باختصار البرنامج. شكرا. فرساننا هذه الحلقة شاعران: شاعر يمني من زبيب من مواليد سنة 1964، مدرس لمادة الرياضيات، عضو مؤسس المنتدى الثقافي الأدبي في زبيب، وعضو مؤسس لمدرسة النوارس الأدبية الثقافية. له عدة مشاركات في أعمال شعرية وطنية. معنا الشاعر فؤاد المحنبي. ألف أهلا بكم، ألف مرحى بكم، وأهلا وسهلا يا عيون الآداب، من ذاك أولى. التحيات من فؤادي عطورا لكم، والسلام وردا وفلا. بينكم ما وجدت أي اغتراب، ولذا لم أكن لمرحاي أهلا.
يا سماء الآداب، يا سماء الآداب، إنا ركعنا حيثما الكون في مغانيك صلى، فاقبليني يا شرفة النور قربانا صلاة، ولتقبل الحرف نفلا، ولتقبل الحرف نفلا. شاعر من جنوب لبنان من مواليد سنة 1965، أستاذ في اللغة العربية، شارك منذ الصغر في مسابقات شعرية وله ديوانان: ثمر الكروم والفتون في الأولون. معنا الشاعر عباس فتون. أزكى السلام، أزكى السلام لأوجه غراء ترنو إليها مقلة الجوزاء. أزكى السلام لأوجه غراء ترنو إليها مقلة الجوزاء، ظمئت إلى لقيا الأحبة مهجتي، فوفدت أشدو أعذب الإطراء. ظمئت إلى لقيا الأحبة مهجتي، فوفدت أشدو أعذب الإطراء. شعت بأرواق الشمال كواكب، فتكحلت بالنور عين الرائي. شعت بأرواق الشمال كواكب، فتكحلت بالنور عين الرائي. لبنان، لبنان في نجم الجنوب مؤنق، حضنت رباه ألمع الشعراء. لبنان في نجم الجنوب مؤنق، حضنت رباه ألمع الشعراء. وفاه من يمن العروبة بلبل، فاختال زهوا مسرح الفيحاء. دكتور منذر، ما هي المعايير التي على أساسها سيتم تقويم كل شاعر؟ لا أريد أن أطيل عليكم، فالوقت من ذهب، وخصوصا أننا أمام شاعرين عظيمين نريد أن نعطيهما الوقت الكافي. أما بالنسبة للشعر أو الشاعر، فاسمحوا لي أن أنطلق من تحديد محدد. فالشاعر وتر حساس يتحرك بحركة الحياة، والشعر تجربة عميقة وإحساس مرهف. بينومة الشعر هو التعبير الوجداني عن الذات وعن الحياة وعن الهموم العامة للناس كافة. الشعر في رأيي ليس كلاما موزونا ومقفى فقط، وإنما هو التعبير الوجداني عن الحياة بمشكلاتها كافة. وهكذا يكون الشعر. والشاعر هو ابن المدرسة، الحياة التي أعطته هذه الظهائر من الصور الدقيقة المستملحة، ومن المفاهيم الأخاذة، ومن الأوتار الصوتية النافذة. هو البيان الشعري للحياة عامة.
في هذه المناسبة أتمنى للمتنافسين الشاعرين الملهمين وقتا جميلا، ولنا معهم صولات عظيمة، وخصوصا مع أخينا شاعر الارتجال اللبناني عباس ستوني. واسمحوا لي أن أرحب بالضيف العزيز الكريم الشاعر الملهم شاعر الارتجال الأول في اليمن العربي الشقيق فؤاد المحنبي. نتمنى لهما صراعا ديمقراطيا شعريا حبيا كما تريدون، وشكرا. وبت أناجي النفس أين خباؤها، وكيف لما آتي من الأمر مصدر، فدل عليها القلب ريا عرفتها لها، وهوى النفس الذي كاد يظهر. كما جرت العادة نبدأ مسابقتنا مع الغزل ومع الشاعر عباس ستوني. رنوتها والمحيا ملؤه حبر، تفتر عن مبسم حباته درر. رنوتها والمحيا ملؤه حبر، تفتر عن مبسم حباته درر. تختال زاهية في ملبس قشب، وباقة الشعر كالشلال تنسدر. تختال زاهية في ملبس قشب، وباقة الشعر كالشلال تنسدر. ينساب من مقلتيها الدمع مقتلقا، تخاله لؤلؤا كالهطل ينهمر. ينساب من مقلتيها الدمع مؤتلقا، تخاله لؤلؤا كالنوء ينهمر. دنوت منها عساني أجتني خبرا، سألتها بغيتي بالله ما الخبر. صببت درا على الخدين باسمة، أفي صباحك عيد شابه الكدر. يا روضة الشعر يا روضة الشعر، هلا بحت في عجل عما تراءى، فإن الشوق يستعر. سرعان ما نطقت تبدي سريرتها، والبشر في ثغرها البسام منتشر. عانقت في منتدى الفيحاء كوكبة، ومن سروري دموع العين تنحدر. يا روضة الشعر هلا بحت في عجل عما تراءى، فإن الشوق يستعر. سرعان ما نطقت تبدي سريرتها، والبشر في ثغرها البسام منتثر. عانقت في مسرح الفيحاء كوكبة، ومن سروري دموع العين تنحدر. عزفت للغزل العذري مغتبطا، ألحان رائعتي حتى انتشى الوتر. عزفت للغزل العذري مغتبطا، ألحان رائعتي حتى انتشى الوتر. وتشرئب جيود الحب صادحة، عقد الوداد به العشاق تفتخر. ماذا أقول
ولم تسعفني الفكر، والشوق في الروح لا يبقي ولا يذر. لملمت من مقل الأزهار أغنية، عيناك مولدها عيناك معزفها، والشعر والصور حروفها السحر. ما مر النسيم بها ولا تغنى بإيقاعاتها وتر. ماذا أقول ولم تسعفني الفكر، والشوق في الروح لا يبقي ولا يذر. لملمت من مقل الأزهار أغنية، عيناك معزفها، والشعر والصور حروفها العطر. ما مر النسيم بها ولا تغنى بإيقاعاتها وتر. الأمس يسبق يومي في هواك، الأمس يسبق يومي في هواك، فما عسى تغيره الأحداث والقدر. ذوبتني كصهير التبر في قلمي، لما تثاءب في بستانك القمر. الأمس يسبق يومي في هواك، فما عسى تغيره الأحداث والقدر. ذوبتني كصهير التبر في قلمي، لما تثاءب في بستانك القمر. أهدابك السود في صحراء ذاكرتي، ظل تدحرج منه الضوء والمطر. أهدابك السود في صحراء ذاكرتي، ظل تدحرج منه الضوء والمطر. كم رف منها صبا حبي ومولده، وعتبنا والرضا والليل والسهر. أهدابك السود في صحراء ذاكرتي، ظل تدحرج منه الضوء والمطر. كم رف منها صبا حبي ومولده، والذكريات والثلج والمطر. والذكريات وذاك الثلج والمطر، وعتبنا والرضا والليل والسهر. يشدو لنا البحر لو نجري بشاطئه، ويفرش الأمن فوق الشاطئ الخطر. يشدو لنا البحر لو نجري بشاطئه، ويفرش الأمن فوق الشاطئ الخطر. يشدو لنا البحر لو نجري بشاطئه، ويفرش الأمن فوق الشاطئ الخطر. لا تشرق الشمس إلا بابتسامتنا، والعمر من عمرنا كالوهم يختصر. نحيا بأمس مضى في كل ثانية، والفجر يسري بروحينا وينفجر. والفجر يسري بروحينا وينفجر. والفجر يسري بروحينا وينفجر. من الحسناء قد فاح العبير، ومن أحداقها كم شع نور. من الحسناء قد فاح العبير، ومن أحداقها كم شع نور. ملكت فؤادها الفياض عشقا، فأيام الشجا عندي حبور. مضت غيداء تغمرني بحب، فكاد القلب من فرح يطير. مضت بالحب تغمرني، مضت غيداء تغمرني بحب، فكاد القلب من فرح يطير. محياها الوسيم يفيض بشرا، وسحر العين تغبطه البدور.
علائدها بحسن القد تزهو فليس لقدها الغاني نظير. ضفائر شعرها بستان ورد تحط على جناحيه الطيور. توشت بالمفاتن أي وشي وتوج حسنها الستر النظير. توشت بالمفاتن أي وشي وتوج حسنها الخفر النظير. أسير بقربها والليل ساج فأرجو لو يطول بنا المسير. أسير بقربها والليل ساج فأرجو لو يطول بنا المسير. وزورتها لئن غابت مساء فإن الطيف أحلامي يزور. وزورتها لئن غابت مساء فإن الطيف أحلامي يزور. وإن يعزف هواها عن فؤادي فلا يبقى هناء أو سرور. صبا قلبي إليك بلا صواب. صبا قلبي إليك بلا صواب وحق إلى المبرقعة التصابي. ففي عينيك أسئلة حيارى ونبض القلب يسرع بالجواب. عرفتك قبل معرفتي حياتي فمات على شواطئك اغترابي. عرفتك قبل معرفتي حياتي فمات على شواطئك اغترابي. أيا زهرية الإيقاع هذه عيونك أم مغازلة العذاب؟ تفجر مهجتي شعرا وسحرا وتسقط باسم سلطتها عقابي. أيا زهرية الإيقاع هذه عيونك أم مغازلة العذاب؟ تفجر مهجتي شعرا وسحرا وتسقط باسم سلطتها عقابي. وفي جفنيك مأساة استدارت وكم هطلا سرورا في يبابي. هما حكما بقتلي واستلابي وصلبي فوق أشرعة النقاب. وفي جفنيك مأساة استدارت وكم هطلا سرورا في يبابي. هما حكما بقتلي واستلابي وصلبي فوق أشرعة النقاب. دعيني ألثم الأوجان علي أذوب في نعيمهما اكتئابي وأخمد فيهما بركان شوقي وأرسم فيهما قوس العتاب. دعيني ألثم الأوجان علي أذوب في نعيمهما اكتئابي وأخمد فيهما بركان شوقي وأشعل فيهما وأرسم فيهما قوس العتاب. وأسمع ناهديك صهيل قلبي وأشعل فيهما غزل الشباب. دعيني ألثم الأوجان علي أذوب في نعيمهما اكتئابي وأخمد فيهما بركان شوقي وأرسم فيهما قوس العتاب. وأسمع ناهديك صهيل قلبي وأشعل فيهما غزل الشباب. دكتور آسم، ما هو الغزل وكيف ترى أو تقوم ما سمعته اليوم؟
انطباعي الأول، فأرى أن اللجنة المنظمة بإمكانها أن تبدل في العنوان بسرعة، فأنا في الواقع لا أشعر بالمبارزة، بل هي اليوم برزة الشعر بكل ما تعني الكلمة. والذي أدخل في قلبي البهجة والسرور وأعادني إلى أيام الشباب أنني أسمع شعرا معافى جدا في زمن الشعر الرديء. الواقع أنني أشعر الآن أن الشعر العمودي بألف خير، وأن شرايينه ليست متصلبة كما يقولون، بل إن هذا الشعر العمودي يستطيع أن يلبي وأن يكون عصريا على الدوام. فهذه اللغة الشعرية التي أسمع تحملني على الزهو بلغتنا وعلى الزهو بشبابنا. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا دكتور قاسم. ورياض تخايل الأرض فيها خيلاء الفتاة في الأبراد، ذات وجه تناسجته سوار لبقات بحوكه وغوادي. والآن مع الوصف ومع الشاعر فؤاد المحنبي. نورس في الشط لاقى إلفه، نورس في الشط لاقى إلفه، قبل أن تبلى مراسيم الغروب. كان قرص الشمس يحكي عادلا، أثرت فيه مناجاة الحبيب. نصفه في صفحة البحر انطفى، ذهبا في فضة الماء يذوب. وارتخى نصف غضيضا خاجلا، وجهه من حمرة الورد خضيب. جفف النورس عمدا ريشه، جفف النورس عمدا ريشه، بارتعاش هز أجراس القلوب. مثل من يشكو لها أشواقه، وهي تمضي في دلال لا تجيب. أوقدت من صدها أحزانه، فمضى يشكو إلى البحر اللغوب. قهقه الموج على خيبته، قائلا كالناصح الكهل الأريب: إنها تهواك جرب هجرها، إنني في شيم الأنثى لبيب. طارت إثره واختفيا، ليتم العرس في جفن اللهيب. بشائر الصبح، بشائر الصبح زفت للورى البشرى، والنور أضفى على قلب الثرى البشرى. والروض هللا والأطيار في طرب هبت تهنئ أحلام الدنا طرا. والورد فتح أكمام الشذا جدلا، والدوح في غبطة تستنشق العطرا. والنجم من شعلة البطحاء في خجل، ثم الغيوم حياء أخفت البدرا. وأمطر الأفق عذب اللطف سلسله، وانساب في القلب يحكي طهره النهرا. والعين تختال في الأفلاك حائرة، تسائل الشهب
كيما تكشف السر وإذ بصوت ملاك البشر مخترق حجب المسامع يشدو في العلا جهرا. هل الربيع بأثواب مزركشة فالكون مؤتلق بالطلعة الغراء. وأمطر الأفق عذب اللطف سلسله وانساب في القلب يحكي طهره النهر. والنجم من شعلة البطحاء في خجل ثم الغيوم حياء أخفت البدر. والعين تختال في الأفلاك حائرة تسائل الشهب كيما تكشف السر. وإذ بصوت ملاك البشر مخترق حجب المسامع يشدو في العلا جهرا. هل الربيع بأبراد مزركشة فالكون مؤتلق بالطلعة الغراء. قد صغت من صبحه الوضاح قافية ورحت أنسج من أزهاره شعرا. قد صغت من صبحه الوضاح قافية ورحت أنسج من أزهاره شعرا. مرحى بغرته رعيا لبهجته طوبا لمعشوقه بالفرحة الكبرى. سيدة باسمة، يقال أن الإلقاء والحضور الجيدان هما الوسيلة الصحيحة للاتصال ما بين الشاعر والجمهور، فما مدى صحة هذا الكلام؟ قبل أن أجيبك أو أجيب عن السؤال أود أن أذكر وجميعكم يعرف لأنكم كما أعتقد متذوقو الشعر جميعا لأنكم في هذه القاعة مع الشاعرين، يعرف أن الفنون جميعا من أهدافها أن تصل إلى الآخرين بأحسن حلة، ولكل فن وسيلة يصل بها إلى هؤلاء الآخرين. يعني مثلا الرسم يصل عن طريق حاسة البصر، الرقص أيضا، الموسيقى عن طريق حاسة السمع، والشعر أيضا. الشعر بدأ إنشادا في الماضي قبل أي تدوين، والكلمات المدونة ليست إلا رموزا تذكر بالصوت بالحروف التي تعبر أو تجتمع لتعبر عن مشاعر ليكون الشعر. ثم بدأ إيقاعا أيضا، والإيقاع في الشعر يعني أن الاهتمام بحاسة السمع كبير جدا. من هنا أود أن أقول إن الحضور طبعا له أهمية كبرى. الإلقاء هو جزء لا يتجزأ من الشعر، ونحن الآن عندما نتذكر شعر المتنبي مثلا لا يمكننا إلا أن نتمنى لو أنه هنا ويلقي علينا أشعاره. الصوت الإلقاء يعني تمثيل الكلمة، يعني أننا نحس الكلمة ونؤديها بصوتنا بطريقة تزيد من جمالها، تزيد من قدرتها على الوصول إلى أذهان الآخرين. طبعا لا أقول كما في السؤال إن الحضور أو الإلقاء هو الشعر، بل هو جزء من الشعر. الشعر المكتوب أيضا يجب أن يكون جيدا بدون الإلقاء، ولكن الإلقاء يزيده اكتمالا. وليسمح لي الشاعران وليسمح لي طبعا بتهنئتهما على الإلقاء وعلى شعرهما، وكما قال
جاري الدكتور أحمد قاسم: الشعر في أحسن أحواله. أضيف أمرا أود أن يقبلاه مني: الشعر عندما يكون بوحا أستغرب أن يقال بلهجة الخطابة، يعني الصوت العالي واللهجة المتوجهة إلى الجمهور لا تتناسب دائما مع بعض أبيات التي فيها بوح. فأنا أفهم أنكم أمام الجمهور تريدون، يعني الكلام موجه لك وللأستاذ. أريد أن أقول إن تمثيل الكلمة مهم جدا. يجب أن نعطي كل كلمة قيمتها الصوتية، وأظن أن دليل على ذلك عن اقتناعي أنني في ديواني الأخير الذي صدر أمس بالذات في 9 آذار أرفقته بكاسيت مدونة أو كاسيت بشعر ملقى بصوتي أنا، لأقول إن الإلقاء أمر ضروري في الشعر. وشكرا. ألف مبروك سيدة باسمة على الإصدار الجديد، وشكرا لك. يكلف سيف الدولة الجيش صغارها، وقد عجزت عنه الجيوش الخضارم، ويطلب عند الناس ما عند نفسه، وذلك ما لا تدعيه الدراهم. نتابع مسابقتنا الآن مع المديح ومع الشاعر عباس السوني. لآلئ الفجر أجلت غاسق الكرب، فالكون يرفل نشوانا من الطرب، حيث الملائك زفت للدنا نبأ اليوم ضاءت ثريا المصطفى العربي. إن الإعادة إن تطلب من النجب لابد أن يستجيب الشعر للطلب. لآلئ الفجر أجلت غاسق الكرب، فالكون يرفل نشوانا من الطرب، ودوحة المجد بالأطياب زاكية، ومكة ائتلقت في بردها القشب، والنجم من أفق الزرقاء قد نزلت إلى الفيافي، وما في الأمر من عجب، فالوحي بشر أهل الأرض قاطبة اليوم ضاءت ثريا المصطفى العربي. يا من بعثت لنشر النور في رجب، هذا ضياؤك في الآفاق لم يغب، طابت حياة من الأرجاس قد طهرت، لولا جهادك لم تطهر ولم تطب. طابت حياة من الأرجاس قد طهرت، لولا جهادك لم تطهر ولم تطب، يفوح منك شذا الإيمان أي شذا كأنه عابق من مربع خصب. قد جئت للخلق بالقرآن معجزة من السماء، فأمسى خاتم الكتب، كتاب هدي تسامى في بلاغته حتى تحدى فحول الشعر والأدب. قد جئت
للناس بالقرآن معجزة من السماء فأمسى خاتم الكتب، كتاب هدي تسامى في بلاغته حتى تحدى فحول الشعر والأدب. صلى عليك مليك العرش ما بزغت شمس وحلق طير في الفضا الرحب. لكم أزدري شهبا ودرا وعسجدا وذوب فؤادي حين أمدح أحمدا. لكم أزدري شهبا ودرا وعسجدا وذوب فؤادي حين أمدح أحمدا. فمن أين للألفاظ جيدا تمده ليخترق السبع الطباق ويسعدا. فمن أين للألفاظ جيدا تمده ليخترق السبع الطباق ويسعد. ليقرع هام الحرف أغصان سدرة لديها إله العرش ناجى محمدا. ليقرع هام الحرف أغصان سدرة لديها إله العرش ناجى محمدا. فهذا الذي من جوهر النور روحه وكم جالد الجهل اللعين وبدد. وهذا الذي فض الدياجير هديه وأسكت بركان الرجيم وأخمد. وهذا الذي فض الدياجير هديه وأسكت بركان الرجيم وأخمد. أتى والغرانيق الدنيئات تزدهي على جاهل أعلاه ربي فأخلد. أتى والغرانيق الدنيئات تزدهي على جاهل أعلاه ربي فأخلد. أتى والغوى قد مد سود جذوره وأنشبها في كل روح وأكد. فأسقط أوثانا وألغى حمية وأسرج نور العقل في مسلك الهدى. أتى والغرانيق الدنيئات تزدهي على جاهل أعلاه ربي فأخلد. أتى والغوى قد مد سود جذوره وأنشبها في كل روح وأكد. فأسقط أوثانا وألغى حمية وأسرج نور العقل في مسلك الهدى. أيا من رقى والروح جبريل لم يطق رقيا وعانى حالما حاول الردى. أيا من رقى والروح جبريل لم يطق رقيا وعانى حالما حاول الردى. ألست الذي بالحرف أرسلت معجزا أجزني بإنشاد يجازيك منشدا. أجزني بإنشاد يجازيك منشدا. أجزني بإنشاد يجازيك منشدا. أستاذ سمير، لقد اشتهر شعراء العصر القديم بهذا النوع من الشعر أي المديح، فهل ترى أن شعراء هذا العصر يولونه نفي الأهمية؟ وما هو الاختلاف بين مديح شعراء ذلك العصر وهذا العصر؟
لو أننا نقلل من النثر ونكثر من الإصغاء إلى الشعر مع ذلك كلامك شعر. شكرا يا ريت. يعني بكلمة أعتقد أن أي موضوع أي غرض هو موضوع لإبداع شعري، شرط ألا ينسى المبدع أو المحاول أو صاحب هذه الحرفة أنه يبدع شعرا وليس بطاعة غض الطلب. شكرا. الله لي في الحرف قد عقد اللواء، ملكا على عرش البيان قد استوى. الله لي في الحرف قد عقد اللواء، ملكا على عرش البيان قد استوى. قلمي له قلبي دوات، والسما طرسي وما كذب الفؤاد بما روى. قلمي له قلبي دوات، والسما طرسي وما كذب الفؤاد بما روى. وسهام شعري كم شوت من خافق لمناظر بحرائق الخسر اكتوى. وسهام شعري كم شوت من خافق لمناظر بحرائق الخسر اكتوى. عباس فلتعلم بأن المحنبي ما ظل في قمص الأسود ولا غوى. عباس فلتعلم بأن المحنبي ما ظل في قمص الأسود ولا غوى. هذا فكيف إذا غدوت مناظري وبشهب حرفي 1000 عملاق هوى. ترجيع شعري بالمفازة ينطق، ونسيمه بالأفق حبا يعبق. ترجيع شعري بالمناقب ينطق، ونسيمه بالأفق حبا يعبق. أسكرت بالنغم الطروب مسامعا، حتى غدت أيدي القلوب تصفق. أسكرت بالنغم الطروب مسامعا، حتى غدت أيدي القلوب تصفق. ونسجت من ألق الشموس مشاعلا، فالشعر أستار الظلام يمزق. يا صاحي دع عنك الفخار، أما ترى بالنصر ألوية الفتون تخفق. من رام في بحر الهجاء سباحة، نصب الأبات ففي الضراعة يغرق. يا صاحي دع عنك الفخار، أما ترى بالنصر ألوية الفتون تخفق. من رام في بحر الهجاء سباحة، نصب الأبات ففي الخسارة يغرق.
ذهبتوني أفي بحري يصارع يروم بمركب الورق الزوابع ذهبتوني أفي بحري يصارع يروم بمركب الورق الزوابع ومن يركب ببحر زبيد موجا محال أن يبور بلا فواجع. ومن يركب ببحر زبيد موجا محال أن يبور بلا فواجع فكيف إذا انتضت يمني راعا يحيل قصائد الشعراء بلاقع. فكيف إذا انتضت يمني راعا يحيل قصائد الشعراء بلاقع. أيا عباس اسمك فأل عكس أيا عباس اسمك فأل عكس تحاول أولا فيقول سابع تحاول أولا فيقول سابع فلا تعلن هزيمتك انسحابا فإن الجمع يرهف للمسامع. عباس آيات المسرة رتلا أصداؤه دوت بأسماع الملا. عباس آيات المسرة رتلا أصداؤه دوت بأسماع الملا. في الأولون غدوت نجما لامعا فالشعب صفق واصطفاني الأولا. عباس آيات المسرة رتلا أصداؤه دوت بأرواق الفلا. في الأولون غدوت نجما لامعا فالشعب صفق واصطفاني الأولا. غنيت في سوق العكاظ روائعا فالأرض ترقص والسماوات العلا. يا دوحة الفيحاء قومي وارفلي عباس بالنصر المبين تكللا. يا دوحة الفيحاء قومي وارفلي عباس بالنصر المبين تكللا. ثبت الفتون شاهرا صمصامه والمحنبي في الروع فر مهرولا. لست أدري من ذا يناظر ماذا. كيف بالريح حين تسحق هذا. كنت بالأمس مبحرا في قرير ولك اليوم أن تحال رذاذا. كيف ترجو سهيل من قعر جب إذ تباري من أخرس الأفذاذا. كنت بالأمس مبحرا في قرير ولك اليوم أن تحال رذاذا. أنت في الشعر لم تمط طوق عمر يا مريدا يبارز الأستاذ. كيف ترجو سهيل من قعر جب إذ تباري من أخرس الأفذاذ. إيه عباس
ايه يا عباس، هل اتاك حديث المحنبي حين ينهش الفولاذة؟ فيصل الشعر حده مشحوذ، بحماه لدى النزال ألوذ. فيصل الشعر حده مشحوذ، بحماه لدى النزال ألوذ. رابط الجأش أحصد الهام حفظا، فصن النفس ليس يجدي الشذوذ. رابط الجأش أحصد الهام حفظا، فصن النفس ليس يجدي الشذوذ. أكأس الفوز يا فؤاد أقرت أن عباس شاعر خنزيز. أكأس الفوز يا فؤاد أقرت أن عباس شاعر خنزيز. لا ترد أزبادا لا ترد أزبادا وتنأى زلالا، زبد القول كالنوى منبوذ. لا ترد أزبادا وتنأى زلالا، زبد القول كالنوى منبوذ. وارتشف من نبع الفتون بيانا، فمن النبع ينهل التلميذ. أكأس الفوز يا فؤاد أقرت أن عباس شاعر خنزيز. أكأس الفوز في العكاظ أقرت أن عباس شاعر خنزيز. لا ترد أزبادا وتنأى زلالا، زبد القول كالنوى منبوذ. فارتشف من نبع الفتون بيانا، فمن النبع ينهل التلميذ. ترى بلس الهوى غني لحوني، ترى بلس الهوى غني لحوني، وصبي سحر صوتك في عيوني. فؤادي وعدك المطار شعرا، وقد أضمتك أقداح الفتون. ترى بلس الهوى غني لحوني، وصبي سحر صوتك في عيوني. فؤادي وعدك المطار شعرا، وقد أضمتك أقداح الفتون. تراوده المنى إطفاء شمسي، وبعض الأمنيات من الجنون. تراوده المنى إطفاء شمسي، وبعض الأمنيات من الجنون. لمحت المحنبي فالمحنبيا لأهل الحرف آياتي فنوني. لمحت المحنبي فالمحنبيا لأهل الحرف آياتي فنوني. أتاني الشعر وحيا من فؤادي، وسائر جن عبقر في سجوني. عباس نجم في ذرى العلياء، كهف الأبات وكعبة العقلاء. عباس نجم في ذرى العلياء، كهف الأبات
وقبلة العقلاء. عباس في الوطن الأبي منارة شمخ الأديم بشعره الوضاء. عباس في الوطن الأبي منارة شمخ الأديم بشعره الوضاء. هو شعلة الأنوار في عصر الدجى للمجد يدعو في ضحى ومساء. هو شعلة الأنوار في عصر الدجى سطعت على الدنيا سطوع ضياء. هو بسمة الطفل الحزين وحلمه ورسالة الآباء للأبناء. هو بلبل فوق المنابر صابح يلقي فيخرس ألسن البلغاء. هو بسمة الطفل الحزين وحلمه ورسالة الآباء للأبناء. هو بلبل فوق المنابر صابح يلقي فيخرس ألسن البلغاء. لن تبسم بعد مقارعتي، لن تبسم بعد مقارعتي وستمضي عمرك عباتا. لن تبسم بعد مقارعتي وستمضي عمرك عباتا ما دمت علقت بأشراكي وأثرت الليث الفراتا. حاولت سطوعا في فلكي وله لن تستطيع مساسا إلا لو طار الفيل بأجنحة الباعوضة جواتا. حاولت سطوعا في فلكي وله لن تستطيع مساسا إلا لو طار الفيل بأجنحة الباعوضة جواسا. ففؤاد في فلك فؤاد، فؤاد في فلك فؤاد كم أخرس من نجم ياسا، كم أحرق من نجم ياسا. طفيل الشعر تخرسه الفحول، طفيل الشعر تخرسه الفحول وذا حوض لدى بحر خجول. يضيء النجم، يضيء النجم في الظلمات لكن حيال الشمس يعروه الأفول. طفيل الشعر تخرسه الفحول وذا حوض لدى بحر خجول. يضيء النجم في الظلمات لكن حيال الشمس يعروه الأفول. لئن ألقى الفتوني بيت شعر تجده عن البلاغة لا يحول، وإن قال الفؤاد مطولات فلا تدري المسامع ما يقول. لئن ألقى الفتوني بيت شعر تجده عن البلاغة لا يحول، وإن قال الفؤاد مطولات فلا تدري المسامع ما يقول. وقال الناس فليحيى الفتوني وما للمحنب إلا الرحيل. بيت الفتون تبدى الآن مفتوتا، بيت الفتون تبدى الآن مفتوتا إذ ملك البيت بعد الخوف عفريتا.
عد لبيتك إني لن أحطمه ما دمت إن ترني أمسيت سكيتا. تب عن نزال الردى شعرا، تب عن نزال الردى شعرا، فإن ضبا فؤادي كم جندلت قبلا مصاليتا. أتاني الله في التقريض بسطته وزادني ضعف ما قد زاد طالوتا. أتاني الله في التقريض بسطته وزادني ضعف ما قد زاد طالوتا. صيتي تسابق ضوء الشمس في يمني وأسأل الله أن أطوي الدنا صيتا.